Mes chers étudiants, salam alaikum. Alors, كما وعدتكم, on va essayer d'optimiser le code ديالنا. Bon, on va l'optimiser ماشي في le contexte ديال أننا نقصوا les lignes, mais on va l'optimiser dans le contexte ديال نديرو une solution اللي normalement il a le tableau par hasard تريا au cours ديال الخدمة. il faut que أن هاد لا بوكل الكبيرة اش غادي خصها دير. il faut أن لا بوكل الكبيرة خصها تحبس. دونك سو كي فو دير اوتوماتيكمون راكو تقولوا انا كنقول داكوغ، انا راني كنقول لكم بلي ان غادي نحيدو بور ونديرو اوتوش. الوغ اوتوماتيكمون غادي نديرو فير، داكوغ، وغادي نديرو هنايا طونك، داكوغ. مي دائما كنقول لكم ملي كديرو في بلاصه بور كديرو فير، الفو دابور خصكم تجيريو الخدمه اللي كديرها بور. صافي دير الخدمه اللي كديرها بور هي كتجيري الجي. Ça veut dire انت غادي تجي تقول للجي هنا tu vas démarrer بويت، داكوغ، و اشاك فوا ملي غادي نجي نبوكلي لا بوكل بور طونكو ديالي غادي نقول للجي ديالي و tu reçois جي موان دائما. الوغ هاد لا بوكل الدخلانيه اون فا لا غاردي. علاش؟ باسكو هاد لو كود هذا اون فا غاردي لو ميم. غادي نديرو لو ميم. صافي غادي نجيو وغادي نقولو بور اي تيغال 0 ا جي، داكوغ. غادي نقولو هنايا سي تي دو اي، داكوغ، سوبيريور ا تي دو اي بلس 1. غادي نقولو اكس روسوا تي دو اي، تي دو اي روسوا تي دو اي بلس 1، داكوغ، و تي دو اي بلس 1 روسوا لو اكس، وغادي نديرو فان سي ويكون عندنا فان. دونك هاد لو كود اون فا لو غارد، داكوغ. اون فا غاردي هاد لو كود. ها هي السين تاعنا. مي الوغ هاد طونكو غادي خصها تبقى خدامه ما حد شنو؟ ما حد الجي ديالنا سوبيريور او ايكال زيرو. الجي يبقى غادي وينقص ملي الجي صافي غادي يولي يساوي موان زي يفو اغيتي. ولكن حنا اكسبريس درنا هادي باش نزيدو اون اوتر كونديسيون داري. كيفاش غادي نديرو هاد لا كونديسيون بلي اودي لو طابلو الي تري؟ ايماجينيو هاد لا بوتيت بوكل هادي من تكون خدامه ما ندخلو حتى مره في سي. صافي دير طابلو راه وصل لواحد المرحله الي تري باغ اكزومبل يقدر الجي مازال راه يساوي 4، وحنا كتقول له بور اي الون دو 0 4 ياك 2 0 4، وكتلقى راسك باللي كل ما كتقارن تي دو اي مع تي دو اي بلس 1 كتلقى باللي تي دو اي داكوغ ليست اكبر من تي دو اي بلس، يعني ما كيدخلش في هاد السي. صافي دير هنا سي ان انديكاتور باللي لو طابلو ديالنا مالو، سي ان انديكاتور باللي لو طابلو ديالنا الي تري. غادي نستعملوا لا ميم تكنيك اللي علمتكم واحد النهار في واحد ليكزيرسيس افون. غادي نمشيو نستعملوا واحد لا فاريابل تي ار اونتي، داكوغ. غادي نزيدوها هنايا بيان سور، غادي نزيدوها مع الاي وغادي نزيدوها مع الجي، داكوغ. نزيدو هنا تي ار. هنا غادي نينيسياليزيوها باش هنا اون فا لينيسياليزي باغ اكزومبل غادي نقولوا لها انت تريي هي، وغادي نجي الا دخلت دخلت في وسط سي، صافي جو سوي لا كيلكو باغ نقدر نكتبها هنا. كنقول لها شوفي انت تريي غادي تسوى زيرو. الا دخلت للسي صافي لو طابلو ديالي ني با اونكور تريي، صافي خليني في طونك. بصح الا جيت بالتي ار تساوي واحد غادي نشوفوا هاد التي ار غادي نبدل لها لومبلاسمون، داكوغ. دابا هاد التي ار الا كانت واحد وجيت دخلت في هاد لابوكل وخرجت من هاد لابوكل وهي مازال تساوي واحد، صافي انني ما دخلتش في سي. صافي ان لو طابلو ديالي كي راه داير، لو طابلو ديالي الي تريي. دونك غادي تلاحظوا هاد التي ار راني خليت لها بلاصتها. هاد التي ار ما تبقاش هنا، نو، هاد التي ار ها فين خصها تجي. ديروا تري اتونسيون، هاد التي ار هنا غوسوا ان خصها تجي هنا. علاش؟ اشاك فوا نبوكلي نولي نقول التي ار تيغال 1 ونمشي نحاول نبقى نكومباري، ولا كاع لي كومباريزون اللي درتهم ما دخلت حتى مره في هاد السي. دونك اوتوماتيكمون مون طابلو الي تري. اشنو غادي نزيد في طونكو؟ غادي نقول له طونكو جي سوبيريور ا 0 اي واش طونكو تي ار ديالي راه تساوي 0. اون فوا التي ار ديالي كان وصل هنا وكنلقاها واحد، صافي جيت بها منا واحد ودخلت في لابوكل بور وخدمت ووصلت هنا ولقيتها مازال تساوي واحد، يعني تخالف الصفر، صافي ما دخلتش في السي. دونك اوتوماتيكمون لو طابلو ديالي الي تري.
داكوغ. دونك هنايا نتوما جو فو لاس انكم تريغلو لي ديكلاراسيون، تقادو لا بوكل ديال لو رومبليساج داكوغ نتاعنا، وديروا فوالا لو بروغرام جديد يبدا من هنايا. بيان سور لو بروغرام اللي قبل اللي هو لي ديكلاراسيون لو رومبليساج. بيان سور في هاد لي تري هادي اشاك لي تري هادو vous pouvez ajouter bien sûr واحد لا بوكل pour i allant de 0 à 9 وديروا واحد افيشي تي 2 افيشي تي 2 اي داكوغ باش يبقى يافيشي لكم لو طابلو ديالكم كوم كوا تافيشيو تشوفوا فريمون واش il est trié ولا il n'est pas trié. انا جو بريفير هاد لو بروغرام على هاد لو بروغرام، مالغري ان هاد لو بروغرام هو لو بلو بوبولير مي عنده ان انكونفينيون. وهادو هما ديما راني نحاول نطبع فيكم هاد القضيه ديال اودي شي حاجه اللي نوصل للريزولطا وهي مازال خدامه سو ني با بون. داكوغ سي فريمون سو ني با بون. دونك اوتوماتيكمون كنحاول نشوف طريقه باش باغ اكزومبل ان طابلو اون فوا il est trié il faut s'arrêter. D'accord, il ne faut pas continuer. D'accord. Donc, je vous remercie. Votre animateur بالقاسم الشاذلي كيشكركم كي ديما وكيحيي فيكم الروح نتاع المواظبة وديال التتبع، ونتلاقاو إن شاء الله في نوتر فيديو. ميرسي.